ديرها له réglée ولا غير جازلو انك رايح بها بصح. وداد البيضاوي مع حافية اليوم. هيا نشوفوا واش داروا. بدات العمود لهنا، نحي رجلك خاطش في ستاد كيما هذا ومع les joueurs كيما هادو راح تديها في يدك. Balle arrêtée، عطية الله في راسو خبط لداخل صومبو. قدات خدمت، تلقى joueur يقطع في القايم الاول، يسحب معاه نضار المدافعين ويمشي صومبو في ظهر le joueur اللي خرج بالتركيز تاعو مع المهاجم اللي قطع في القايم الاول. صامبو كلالو ظهره وحطوها. انا تعاودت بصح بالعكس، le joueur اللي قطع في القايم الاول صومبو هو اللي تلعبت له الكره، ماشي كيما الكره الاولى. شفنا سقوط في نصف المساحة والقيام بعملية تثبيت لمدافعين لإفراغ الرواق، الزميل اللي دار appel في الرواق الخارجي، وال centre ولا التوزيعة كانت في القايم الأول. شكون يقطع؟ شكون من غيره؟ صومبو قريب نحالو راسو بيدو بصح يكسروش حافية. هنا عملية سقوط في نصف مربع الضغط، قدر يلقى un circuit de passe لصاحبو اللي croisa ما بين les deux défenseurs، داها. واش راح دير؟ شوف صومبو زوج خطوات اللور، فتح له l'angle، مدلي. واش راك دير يا اخي؟ حساد يا اخي. L'appel contre-appel تاع صومبو هايله، mouvement اللي دارو باش يفتح لصاحبو l'angle de passe قوه. بصح راك تشوف من بعد راح تخلص، balle arrêtée، خبط حافية لداخل، باينة تخلص. كلمة اللي يقول لك اذا اتت رياحك البس معطف، البس فيستا اخو، ما تخرجش في الريح. ما لبسوش فيستا قاسهم الريح وقريب خلصوا مليح. شوف ال tir هذا تاع حافية في الدقائق الاخرين، او يو يو يو، دخلت. نهاية المباراة.